يفدد، الواحد ما عاش عارف كيف يتصرف. غير خيرك يا حاج احمد، صايم ما يكلمني حد. غير خيرك يا حاج احمد، صايم ما يكلمني حد. شن تحسبوني جيباني، انا ما زلت صغير راني. شن تحسبوني جيباني، انا ما زلت صغير راني. شوفوا يا ناسي وجيراني، شوفوا يا ناسي وجيران. زين وهمة وسمح الجد، زين وهمة وسمح الجد. غير باهي يا حاج احمد، قلتلك ما يكلمني حد. غير باهي يا حاج احمد، نرقص ما يكلمني حد. برا برا يا غير ضربة يا حاج احمد، خلوني نرقص يا ولد. غير ياسر يا حاج احمد، خلوني نرقص بالفد. يا سعاد، الرجال اللي بيين كلهم هيك نكد راهو. والله حتى انا احمد مهبني اليومين هادم. خير دعوته حتى هو، كل ما نكلم نتعارك معاه ويقول لي يا ريت اخدت سوريا، و24 ساعه وهو يتفرج على المسلسلات السوريه. لا مخلي باب الحاره، لا ياي الصالحيه، لا الكواسر. فددني جدري ان شاء الله يرفع. حتى انا عندي بنت عمتي راجلها دار زي احمد، لكن راجلها جايه تعال من المسلسلات التركيه. غيرت حياتها كلها، صبغت لها شعرها أصفر وبدت تتكلم فيه بالتركي. ليه نهدى ربي بسلامته. والله إلا فكرة. غزالة يا غزالة. نعم يا ابن عمي. إيواه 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 ابن عمي طول يا ودي، مقبولة منك يا غزالة. لكن شنو الانسحاب التكتيكي هذا؟ ولا تغيير خطة لعب؟ هذا نيولوك جديد يا ابن عمي، نيولوك. نبي نولع
قوي.